أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، برحب بكم في فقرة جديدة من برنامج روشيتا على قناة شمس العالم الذهبية. روشيتا النهاردة مع بايرولكسيت بيستخدم لعلاج الكحة والسعال. في رحلتنا النهاردة مع بايرولكسيت طبعا عبارة عن مكمل غذائي بيستخدم لعلاج الكحة والسعال، لأنه بيحتوي أيضا على خلاصة أوراق اللبلاب، بيكون آمن جدا للأطفال والكبار. لكن مهم جدا أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية استخدامه تحت إشراف طبي، وهي دي قاعدتنا الأساسية. هذا الدواء طبعا بيتم استخدامه لعلاج الكحة والسعال، وبيفتح طبعا النفس او الجهاز التنفسي. مهم جدا الالتزام بالجرعة اللي بيحددها الطبيب، وبتختلف الجرعة من مريض لآخر حسب الحالة المرضية. طبعا يمنع استخدامه أقل من عامين، والأطفال من عامين إلى 5 سنوات 2 مللي طبعا مرتين يوميا. الأطفال من 6 إلى 11 سنة 5 مللي من مرتين إلى 3 مرات يوميا. الكبار طبعا 7.5 مللي من مرتين إلى 3 مرات يوميا. مهم جدا الفترة الزمنية بين الجرعة والتانية ما تقلش عن 6 ساعات أو 4 ساعات. يجب أن رجل الزجاجة قبل الاستعمال. هذا المستحضر يصرف طبعا تحت إشراف طبي، بيحتوي على مادتين فعاليتين طبعا، هي المادة الكودا بين ودايكسترو ديكستروميثورفان. طبعا اللي عنده حساسية من هذا الدواء مهم جدا يمنع استخدامه. من منع الاستخدام الحساسية اتجاه مكونات البايو طبعا كيست شراب. ظهرت الحساسية أوقف الدواء طبعا فورا واستشير الطبيب أو الصيدلي. هل في أعراض جانبية؟ في أعراض جانبية خفيفة، ممكن إسهال، ممكن قيء، ممكن غثيان، ممكن ضيق تنفس، ممكن التهاب جلد وحكة. طبعا سعر هذا الدواء 15 جنيه. الناس اللي بتسأل عن السعر بنحاول نغطي كل شيء. في بدائل طبعا، ممكن هايبان شراب بديل اللي خدناه قبل كده، ايفروبنت وافريزبان وكافينول وغيرها من الادويه البديله اللي بتحتوي على اوراق اللبلاب ايضا. كنا في رحله اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، لكم منا كل التحيه ورب انزع الامراض.